أعزائي المشاهدين في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير، وإليكم نشرة الأخبار لهذا المساء من الفضائية الإريترية. يصحبكم في جولتها نور الدين خليفة، وأستهلها لكم بأهم ما ورد فيها من أنباء. مستشفى نقفة يبدأ بتقديم خدمات صحية للأطفال الخدج. هيئة الكهرباء الإريترية تدخل طرقا جديدة لجمع مستحقات فاتورة الكهرباء. العمل للسيطرة على الإنتاج الزراعي غير القانوني. واشنطن تدعم خيار بريطانيا بالخروج من الاتحاد بدون اتفاقية. انفجارات بمخزن أسلحة تابع لفصيل عراقي مسلح. وفقدان 2 بعد عاصفة قوية في سويسرا. وفي النشرة أنباء أخرى متفرقة، إلى حضراتكم الأنباء بالتفصيل. بدأ مستشفى نقفة في 5 من أغسطس الجاري بتقديم خدمات صحية للأطفال الخدج ومن هم تحت الوزن الطبيعي، حيث أن القسم المتسلح بالآلات العصرية والكادر الصحي الكفؤ يقدم خدمات صحية ناجعة للأطفال الخدج ومن هم تحت الوزن الطبيعي والأطفال الذين يرفضون الرضاعة، فضلا عن الذين يعانون من مشكلة التنفس، وكذلك الأطفال الذين هم تحت سن شهر واحد والذين لا تستطيع أمهاتهم رعايتهم لمختلف الأسباب. ويحتوي هذا القسم آليتين كبيرتين لاحتضان الخدج يمكنهما أن يحتضن 8 خدج في آن واحد. وأوضح الدكتور سامسوم أباي من مستشفى مندفر المرجعي الذي شارك في مراسم الافتتاح بأن القسم الثاني يقدم خدمات صحية للأطفال لمن هم دون الوزن الطبيعي المتضررين بمختلف الأسباب. من جهته قال الدكتور مانغستاب إمبايي الطبيب المختص في مستشفى نقفة إن ازدياد الحاملات اللاتي يضعن حملهن في مستشفى نقفة أدى إلى أهمية إنشاء القسم في المستشفى. وفي الآراء التي أدلى بها السكان أوضحوا بأن بدء مثل هذه الخدمات في منطقتهم تلعب دورا كبيرا في سلامة الأمومة والطفولة وحل المشاكل التي كانوا يعانون منها مسبقا. وأوضح مسؤول الصحة الأسرية والأهلية في فرع الصحة بإقليم شمال البحر الأحمر السيد زدنجل قرقوريوس عن تنفيذ برامج كبيرة في مديرية نقفة للحفاظ على سلامة الأمومة والطفولة، ونتيجة لذلك انخفضت نسبة وفيات الأمهات في فترة الحمل والولادة، مشيرا إلى أن بدء خدمات صحية للأطفال الخدج ومن هم دون الوزن الطبيعي هو جزء من تلك البرامج الفعالة. ذكر المدير التنفيذي لفرع التجارة المهندس أنانيا تسفى مريم بأن هيئة الكهرباء الإريترية اعتمدت طرقا جديدة مدعومة بالوسائل التقنية الحديثة لجمع مستحقات فاتورة الكهرباء. وفيما يتعلق بشكاوى المواطنين من تراكم المستحقات، اعترف المهندس أنانيا بأن المشكلة جاءت نتيجة لقصور من الهيئة، موضحا عن بذل جهود حثيثة لإدخال سبل جديدة تساعد الزبون على كتابة قراءة العداد بنفسه ودفع مستحقاته خلال 45 يوما. وقال المهندس أنانيا إن الآليات الجديدة تتعلق بالمستحقات المتراكمة بداية من شهر يناير 2019، وعلى الزبون دفع المستحقات المتراكمة لفترة 7 أشهر في حال وجدت الإمكانية، وإلا فيتم وضع برنامج يساعد على دفعها مع مستحقات شهرية بالتقسيط. وأفاد المهندس أنانيا بأن الهيئة ستقوم بإعلام زبائنها بعد أن أجرت دراسة شاملة حول المستحقات المتراكمة منذ شهر ديسمبر الماضي وما بعده. من جهته قال المدير التنفيذي لفرع نظام المعلومات في الهيئة السيد أسمروم يوسف إن السبل الجديدة المدعومة بالكمبيوتر تلعب دورا كبيرا في سلاسة وسهولة العمل، وأشار إلى أعداد وتجهيز كمبيوترات وسيرفرات تساعد في إنجاز ذلك وتسهيله أكثر. وأوضح السيد أسمروم أن البرنامج الذي بدأ في المكتب المركزي بالعاصمة أسمرة سوف ينتشر مع الوقت إلى الفروع والأقاليم، مشيرا إلى تخصيص قدرات بشرية لتقديم توضيحات شاملة للزبائن حول المسائل التي تحتاج لتوضيحات. وعبر الزبائن في الآراء التي أدلوا بها عن أمنياتهم لحل البرنامج الجديد المشاكل التي كانت سائدة في الماضي، مناشدين لاستكماله وتوسعته في المناطق الأخرى.
ذكر مكتب الخدمات الإقليمية للرقابة الزراعية في الإقليم الجنوبي في السمينار التنويري الذي عقده بمدينة دباروا في 9 من أغسطس الجاري، ذكر عن تنظيم أعمال جادة في الإقليم حول كفاءة البذور بهدف تعزيز الإنتاجية. وفي السمينار الذي شارك فيه الخبراء الزراعيون وممثلو المزارعين النموذجيين والشركاء القادمون من مديريات دباروا ومندفر وابن حيلي وعدخالة ودقمحرة وسجنيتي وعدقيح وسنعفة، أوضح مسؤول المكتب السيد تسفى سلاسة تسفى ميكائيل بأن البذور الصافية والكفؤة تلعب دورا كبيرا في مضاعفة الإنتاج الزراعي. من جهتهم أفاد الخبراء الزراعيون عن إدخال 47 من أنواع البذور المكتشفة عبر المؤسسة الوطنية للأبحاث وكلية حمل الزراعية ضمن قاعدة البيانات، وتجرى لها متابعة لازمة ابتداء من الاختيار وحتى مرحلة التخزين. في غضون ذلك نظم مركز الشرطة في مديرية مندفرة ندوة قانونية في 7 من أغسطس الجاري. وأوضح مسؤول مكافحة الجرائم في المركز الملازم قبرتنساء برهاني عن انخفاض الجرائم التي يسببها الشباب مقارنة بالسنوات الماضية، إلا أن هناك بعض الجرائم الناتجة عن تأثير الأقران وتناول الكحول، داعيا الآباء لضرورة القيام بالمتابعة الجيدة وألا تنحصر التربية على الأخلاق الحميدة فقط. وقدم المشاركون آراء وتوصيات بناءة من ضمنها استمرارية التوعيات والتنويرات القانونية التي تنظمها الشرطة وصيانة الأضواء المعطلة في الطرقات والعمل على توجيه الشباب للحد من العوامل المؤدية للإدمان، وأن يلعب المجتمع المدني والآباء والمعلمون خاصة الدور الرائد في ترشيد الشباب. قام مكتب الحجر الزراعي الصحي للبذور والحيوانات في مديرية تسنة بالحجز على منتجات زراعية قيمتها أكثر من 2,000,000 نقفة في محاولة لإدخالها البلاد بطريقة غير قانونية خلال السنوات الماضية. وأوضح السيد زرسنايت أجاي مسؤول المكتب بأن المنتجات الزراعية تضم الخضروات والفواكه والبيض واللحوم والدجاج وأدوية ضد الآفات والسماد وأدوية الحيوانات والعلف الحيواني. وقال السيد زرسناي إن عمليات السيطرة الجادة نفذت عبر مشاركة فعالة بين قسم الجمارك والشرطة والمالية وشركة البحر الأحمر ووزارة الصحة وحرس الحدود وإدارة مديرية تسنة. وأوضح مراسل وكالة الأنباء نقلا عن جهات معنية بأن المنتجات الزراعية التي تم السيطرة عليها أجريت عليها فحوصات عالية الجودة بواسطة الخبراء، ومن ثم تم إزالة بعضها وإحراق البعض الآخر. ودعا المكتب التجار للحد من مثل هذه المنتجات لخطورة الأضرار الصحية التي تسببها المنتجات الزراعية غير القانونية على المجتمع المدني. وذكر المكتب بأن وزارة الزراعة أعلنت في العام 2005 منع دخول الدواجن ومشتقاته مع تغلغل ظاهرة انفلونزا الطيور، داعيا المستهلك للحد من شراء المنتجات الزراعية غير المؤكدة مصادرها وخاصة البيض ولحوم الدجاج. في إطار الحملة الطلابية الصيفية التنموية الجارية على مستوى البلاد، سير طلاب المرحلة الثانوية في مديرية بارونتو أنشطة تنموية فعالة تمثلت في حفظ المياه وحماية التربة. وقال مسؤول الثروة الغابية والحياة البرية في وزارة الزراعة بالمديرية السيد محري يوهنس إن 350 طالبا شاركوا هذا العام في الحملة، حيث تم إعداد 15,000 وغرس عشرات الشتول نتيجة جهود الطلاب وعكسهم لثقافة حب العمل. كما شيد حوالي 16 كيلومترا من المدرجات القنواتية بالإضافة إلى صيانة الطرق. من جهتهم عبر المشاركون في البرنامج عن ارتياحهم لمشاركتهم في البرامج التنموية الجارية في مناطقهم. وأفاد مراسل إيرينا عن تنظيم سمينار تنويري للمنخرطين في الحملة حول أهمية حفظ المياه والتربة. مشاهدينا الكرام، كانت تلك أخبارنا الداخلية. فاصل قصير وأوافيكم بالأخبار على الصعيد العالمي، ابقوا معنا. مرحبا بكم مجددا. أبلغ مستشار الأمن القومي الأمريكي جون بولتون المسؤولين البريطانيين بأن واشنطن ستدعم بحماس خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي من دون اتفاقية في حال ارتأت حكومة لندن أن ذلك هو الخيار المناسب لها.
غير أن بولتون قال للصحفيين أيضا خلال رحلة قام بها إلى لندن، حيث التقى في وقت سابق بمسؤولين كبار من مكتب رئيس الوزراء بوريس جونسون، أن ترامب يريد أن يرى خروجا بريطانيا ناجحا من الاتحاد الأوروبي في 31 من أكتوبر. وأضاف بولتون أن البيت الأبيض والإدارة الأمريكية يريدان أن يساعدا في البريكزيت، وأنهما جاهزان للتقدم سريعا في رسم اتفاقية تجارية بين الولايات المتحدة وبريطانيا. وبينما تستعد المملكة المتحدة لمغادرة الاتحاد الأوروبي في 31 من أكتوبر تشرين الأول، في أكبر تحول سياسي منذ الحرب العالمية الثانية يطرأ على الاتحاد الأوروبي، يتوقع كثير من الدبلوماسيين أن تصبح لندن أكثر اعتمادا على الولايات المتحدة. ويسعى بولتون الذي يزور لندن لمدة يومين لإجراء محادثات مع المسؤولين البريطانيين لتحسين العلاقات مع رئيس الوزراء بوريس جونسون بعد توتر في بعض الأحيان بين ترامب ورئيسة الوزراء السابقة تيريزا ماي. قالت السلطات العراقية إن حريقا كبيرا اندلع في مخزن أسلحة يديره فصيل عراقي مسلح، مما تسبب في انفجارات سمع دويها في أنحاء من العاصمة بغداد، وأسفرت عن مقتل شخص وإصابة 29 آخرين. ويقع المخزن الذي يديره فصيل مسلح تحت قيادة قوات الحشد الشعبي المدعومة من إيران داخل مقر للشرطة الاتحادية في الضواحي الجنوبية لبغداد. وقال مصدر أمني لرويترز إن صواريخ قصيرة المدى وصواريخ كاتيوشا كانت موجودة بالمخزن. وقال قاسم العتابي وهو متحدث باسم مديرية الصحة بالمنطقة إن الحريق تسبب في إطلاق بعض الصواريخ التي سقطت في أحياء على بعد كيلومترات، وأصابت 14 شخصا معظمهم أطفال. قالت الشرطة في مقاطعة فاليه بسويسرا إن رجلا وطفلة تبلغ من العمر 6 أعوام في عداد المفقودين بعدما جرف سيل طيني ناجم عن سيول سيارتهما في جنوب غرب البلاد، فيما واصل عشرة من رجال الإنقاذ البحث عنهما. وأدت العاصفة القوية وانهيار أرضي أول أمس الأحد إلى فيضان نهر لوزنتسا ليجرف سيارتين، إحداهما كانت خالية وعثر عليها لاحقا محطمة. وأغلقت السلطات أيضا طرقا قريبة من بلدة تشاموسون في منطقة جبال الألب، وخط سكك حديدية يربط بين سيير ومنتجع كاران مونتانا بسبب المخاطر. ويقول علماء يدرسون تغير المناخ إن الظواهر المناخية القاسية بما في ذلك الفيضانات والموجات الحارة في ازدياد بسبب الاحتباس الحراري. بهذا أعزائي المشاهدين تنتهي نشرة الأخبار لهذا المساء من الفضائية الإريترية. تحية لكم وإلى اللقاء.